القناه دعم الجميع. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعملوا واحد لا كيسيون تري امبورطون توجور كيتحط في لي زيكزامان في الشابيتر ديال ترانزستور بيبولير. ركزوا معايا مزيان في هذا لا كيسيون لان اغلب الطلبه كيتلاقاو سيرتو مشاكل في هذا لا كيسيون رغم انه سي تري فاسيل. نبداو على بركه الله. اكزامان سوا لو مونتاج دان ترانزستور بيبولير ان بي ان. فوالا لو ترانزستور ان بي ان توجور لو كورون كي باس لو بول ديال ليميتور. داكوغ. كذلك عندنا واحد النوع ديال لو ترانزستور اللي هو بي ان بي توجور لو كورون يعني لانفيرس. لو كورون يعني تيخرج لينا ليميتور يعني ما كيدخلش ليميتور. داكوغ. لو كورون ملي كيدخل لينا لو بول ديال ليميتور راه هو ان بي ان. لو ترانزستور بي ان بي يعني لو كورون يعني خارج ليميتور. فوالا هادشي راه ديجا شرحتو في واحد الريزومي ديال الشابيتر ترانزستور. فوالا بامكان ترجعوا لا فيديو دو لا فيغور سوفونت. لا كيسيون اللي كتلقاوه دائما في الامتحان دوني لو شيما اون مود ديناميك. فوالا انطلاقا من هاد لا فيغور. فوالا هاد لو شيما ديال لو ترانزستور بيبولير. فوالا انطلاقا من هاد لو شيما غادي نعطيو يعني غادي نختصروها ونعطيو واحد لو شيما ديناميك. داكوغ. فوالا بالنسبه لهذا لو مونتاج عندنا 3 ديال كوندونساتور. فوالا عندنا كذلك جينيراتور دو طونسيون. عندنا كذلك جينيراتور في سي سي. فوالا عندنا هنايا كذلك جينيراتور دو طونسيون. داكوغ. عندنا الجينيراتور دو طونسيون كونتيني. فوالا عندنا لا ريزيستانس R1 R2 وكذلك عندنا لا ريزيستانس ديال ليميتور. فوالا دونك حاولوا تفكروا في هذا لا كيسيون عطيو شويه ديال الوقت ابخي ان شاء الله نشوفوا لا سوليسيون. pour tracer le schéma dynamique toujours كنعتمدوا على بعض القواعد اللي هما la première étape. voilà la première étape فيما بان لينا الكوندونساتور. داكوغ. فيما بان لينا الكوندونساتور وكذلك الجينيراتور دو طونسيون كونتيني. داكوغ. فيما بان لينا هاد الكوندونساتور وكذلك الجينيراتور دو طونسيون كونتيني يعني كيلكو سوا لو شيما. داكوغ. يعني ماشي بالضروري يعني بهاد لو شيما. دونك نا ليكزامان راه ضروري غادي يعطيكم ان اوتر شيما ولكن راه نفس لا ميثود باش نرسموا هذا لو شيما ديناميك. دائما كنتبعوا هاد يعني هاد الطريقه وبيان هاد لا ميثود. داكوغ. سي تري بيان. دونك قلنا توجور ملي كتكون عندنا الكوندونساتور وكذلك الجينيراتور دو طونسيون كونتيني كنعوضوهم par un fil. Voilà. Donc هذه la première étape كنعوضها par un fil. Voilà. C'est très bien. Après voilà donc كنجيو دروكا لهاد لو شيما ديناميك. فيما بان لنا الكوندونساتور قلنا غادي نعوضو par un fil. Voilà. Regardez bien عندنا هنايا la première الكوندونساتور. Voilà غادي نعوضو par un fil. Voilà, la deuxième condensateur. Voilà, غادي نعوضو par un fil. Voilà, كذلك عندنا هنايا la troisième condensateur وغادي نعوضوها par un fil. C'est très bien. عندنا كذلك الجينيراتور دو طونسيون كونتيني غادي نعوضو par un fil. Voilà. Donc هذه la première étape. Après la deuxième étape كنقسموا هاد لو شيما اون 3 بارتي. مزيان يعني تنقسموا هاد لو شيما ديال الديناميك اون 3 بارتي. لا بروميير بارتي خاصنا نعرفوا لو شيما الديناميك ديال هاد لو ترانزستور لان كلشي كيعتمد على ايش؟ كيعتمد على هاد لا ترانزستور. داكوغ. دونك هادي لا بروميير بارتي. داكوغ. Après la deuxième partie, voilà donc il y a la deuxième, voilà il y a la deuxième partie, d'accord. Voilà il y a la troisième partie. Voilà donc il y a la troisième partie, d'accord. باش نبسطوا هاد لو شيما ديال لو سيركوي. دونك ركزوا معايا مزيان. بالنسبه لهاد لو ترانزستور لا ترانزستور بيبولير لا ترانسفورماسيون اون ديناميك. regardez bien عندنا فوالا عندنا هنايا عندنا دونك كاين واحد لا ريزيستانس توجور لا ريزيستانس H1. فوالا عندنا هنايا دونك الجينيراتور دو كورون. داكوغ. اللي هي بيتا فوا regardez bien بيتا فوا H21. Voilà, donc bêta fois H
Voilà, bêta fois h de 1. C'est très bien. Donc voilà. Donc voilà, il y a la base. Regardez bien, il y a toujours la base. D'accord? Il y a toujours le collecteur ou il y a toujours l'émetteur. Voilà, donc il y a la base, il y a le collecteur ou il y a l'émetteur. D'accord? Voilà, donc il y a la transformation. La transformation ديال هاد transistor toujours qu'un transformé بهذا le schéma. هذه هي la première étape. Regardez bien, عندنا هنايا h de 1 égale à 1,2 kilo ohm, h de 1 égale à 0. يعني ما غاديش ندخلها في هذا le schéma, d'accord. عندنا هنايا h de 1. Voilà, donc h de 1 fois bêta راه هو الجينيراتور de courant. وعندنا h de 2, la résistance h de 2 égale à 0, d'accord. C'est bon. Voilà, donc la deuxième, regardez bien, le courant, regardez bien, on a le courant IP, voilà, on a le courant IP, voilà, on a le courant ديال الكوليكتور, c'est très bien, on a le courant ديال l'émetteur, اللي كيساوي la somme ديال le courant ديال الكوليكتور زائد le courant ديال la base, voilà. Donc, c'est la première étape, ça y est maintenant. D'abord, on va la deuxième étape. La deuxième étape, يعني داكشي اللي بقى لنا كنجيو تنكملوه في هذا لو شيما. داكور، يعني كنزيدو هاد لي كومبوزون اللي بقاو لنا كنزيدوهم في هذا لو شيما. داكور، سي بون. Regardez bien, عندنا هنايا la résistance R1 avec la résistance R2 en parallèle. علاش la résistance R1 ou R2 en parallèle? Regardez bien, عندنا هنايا voilà, regardez bien. عندنا هنايا لو كورون مثلا غادي نسمي هاد لو كورون اي واحد. داكوغ، هاد لو كورون اي واحد ديال لا ريزيستونس ار 1. وعندنا هنايا لو كورون ديال هاد الجينيراتور. داكوغ، عندنا لو كورون ديال الجينيراتور وعندنا لو كورون عندنا لو كورون ديال لا ريزيستونس ار 1. وعندنا هنايا واحد لو بوين دو نود مثلا غادي نسميها اي. داكوغ، فوالا هادي هي لو بوين دو نود. داكوغ، donc il y a le point du nœud. Regardez bien, la résistance R1 en parallèle avec la résistance R2. Là, le courant qui يدخل هاد la résistance R1 ماشي هو نفس الكورون اللي كيدوز لهاد la résistance R2. مزيان. دونك واحد شويه غادي يدوز يعني هاد لا ريزيستونس هاد الكورون غادي يدوز لينا في هاد لا ترانزستور وكذلك هنا واحد الكورون غادي يدوز لينا في هاد لا ريزيستونس R2 يعني ماشي نفس الكورون. داكوغ، سي تري بيان. الوغ مثلا غادي نسميو مثلا لا ريزيستونس R1 و R2 مثلا غادي نسميو واحد لا ريزيستونس RP. داكوغ، مثلا هنايا غادي نسميو واحد لا ريزيستونس RP. داكوغ، وهاد لا ريزيستونس RP voilà la résistance RP كتساوي la résistance R1 parallèle la résistance R2 égale quoi? Égale à la résistance R1 fois la résistance R2 divisé par la somme la résistance R1 زائد la résistance R2. داكوغ، إلا بغينا نختصرو في هاد لو شيما بإمكاني مثلا ندير هنايا la résistance R1. داكوغ، ونزيد هنايا واحد la résistance R2. فوالا، بلا ما ندير هاد لا ريزيستونس اف بي، انا غير بغيت نختصر يعني بلوزيور هاد لو شيما. داكوغ، يمكن تزيدو لا ريزيستونس اف 1 و اف 2 وتزيدو هنايا هاد لا ريزيستونس ديال الجينيراتور وتزيدو هاد يعني هاد الجينيراتور ديال هاد يعني الجينيراتور. داكوغ، ديال ليميتور. داكوغ، المهم نتوما تيبقى لكم لو شوا. فوالا، قلنا هنايا عندنا لا ريزيستونس اف بي. C'est bon. Voilà, regardez bien. Voilà, il y a le point M. C'est bon. Regardez bien, on a le fil et on a la résistance du générateur. D'accord? Voilà, on a la résistance. On a la résistance du générateur. C'est bon. Voilà, quand on a le générateur. Voilà, donc on a le générateur EG. C'est bon. Regardez bien le courant. On a le courant du générateur. Voilà, on a le courant. On a le courant du générateur. Voilà, on a le courant de la base. Voilà, on a le courant IP. C'est bon.
فوالا لان هاد لو سونس ديال لو كورون راه كيديروا مشاكل بعض الطلبه dans لي زيكزامان. Regardez bien. Voilà, سالينا من لا دوزيام بارتي. دابا غادي نمشيو لا تخوازيام بارتي. داكوغ. فوالا دونك regardez bien. نمشيو دابا لو بوين ديال ليميتور. فوالا عندنا هنايا لو بوين ديال ليميتور. فوالا عندنا هنايا شنو؟ عندنا هنايا لا ريزيستونس ديال ليميتور. فوالا عندنا هنايا لا ريزيستونس ديال ليميتور. فوالا regardez bien. مي ما ننساش هاد واحد ناقص اكس. فوالا دونك واحد ناقص اكس. D'accord, multiplié par la résistance des limiteurs. Regardez bien, donc هذا juste يعني fil. Voilà, وكذلك عندنا هنا واحد la résistance ديال la résistance RL ديال la tension de sortie. Voilà, كنزيد يعني كندير واحد الفيل مثلا كنجبد هنا واحد الفيل داكوغ وكنزيد هنايا واحد la résistance RL. Voilà, هذه هي la résistance RL. Voilà. فوالا regardez bien. كذلك عندنا هنايا فيل اللي كيربط يعني هاد لو بوين ديال الكوليكتور مع يعني مع لو بوين ام. داكوغ. فوالا من بعد ملي كنسالي كنربط كلشي هادشي بواحد لو فيل. داكوغ سي بون. فوالا عندنا هنايا كذلك في تا طونسيون عندنا هنايا لا طونسيون دونطري. فوالا هادي هي لا طونسيون دونطري. فوالا وكذلك عندنا هنايا لا طونسيون دو سورتي. Voilà, donc il y a la tension de sortie. Voilà, voilà quand on بلي يعني هذه هي لو شيما ديال الديناميك. ما نسيت يعني حتى حاجه. داكوغ. فوالا الا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش توضعوهم في الكومونتير وبارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع تو لي زيتيديون باش ان شاء الله توما ينضموا للقناه وتكون واحد الاستفاده اكبر. اي فوالا بون كوراج.